تقول مفيش حاجة، مانيش عايزة خلاص حاجة ولا محتاجة انا حاجة، ولو عايزة حقيق صحيح حاجة ما خليتوليش ولا حاجة. عموما بص في حاجة هقولها بس محتاجة عقول تفهم، ولو حاجة ماهيش مفهومة او حاجة نفسرها بكام حاجة، نوضحها بكام حاجة، وهي حاجة مع حاجة هتظهر وتبان لنا حاجة. وانا ما بخافش من حاجة، مانيش مسنودة ولا حاجة، لكن ما بخافش من حاجة. لكن فرضا لو هقول حاجة هيحصل ايه؟ ولا حاجة. هيعملوا ايه؟ ولا حاجة. وبعد الشر، بعد الشر لو واحد من القاعدين من السمعين من الضالين فهم حاجة هيعملوا ايه؟ اكيد برضو ولا حاجة. فنتوكل على الستار لوجه الله نقول حاجة. في ناس بتعيش عشان، وناس بتموت عشان، وناس بتموت على الحاجة، وناس تديلك الحاجة وتبقى ليها محتاجة، وناس تديلك الحاجة تاخد قدامها ميت حاجة، وناس تكبر تكون حاجة، وناس تصغر عشان حاجة، وناس منظر ومش، وتلقى كبير حرس ونفير عليه منظر وهو جبان وشيخ منظر ولا يبانش عليه حاجة. كلام يا خلقي فيه حاجة؟ لحد دلوقتي فيه حاجة؟ كلام عادي وبسيط جدا ولا فشي ولا حاجة. ما انا مقدرش اقول حاجة، صحيح نفسي اقول حاجة وميت حاجة، لكن مش قادر اقول حاجة، لاني لو هقول حاجة هيجي ناس بتوع حاجة وياخدوني ورا الحاجة، وهو لو سمع حاجة هيعملوها لي ميت حاجة. عموما بص لو واحد من القاعدين عايزني ابلغه بحاجة يقول ما يخافش من حاجة. نعم في ايه؟ لا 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 لا، مفيش سرقة ولا تهليب ولا تهريب ولا حاجة. وبتقول ايه؟ لا لا، مصمصوا ايه؟ وخصخصوا ايه؟ ده كله كلام مفيش حاجة. قضية ايه؟ حرامي ايه؟ ولكح ايه؟ وهرب ايه؟ شفافية مفيش حاجة. وبتقول ايه؟ لا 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 لا، عيب. وبتقول عشان الوقت عموما بصوا لو واحد عايزني ابلغه بحاجة يقول ما يخافش من حاجة. نعم في ايه؟ لا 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 لا، لا فيه سرقة ولا تهليب ولا تهريب ولا حاجة. نعم في ايه؟ ومصمصوا ايه؟ وخصخصوا ايه؟ ده كله كلام مفيش حاجة. قضية ايه؟ يا شيخ روح وخلاص، مفيش حاجة. حرامي ايه؟ ولكح ايه؟ وهربوا ايه؟ شفافية ومفيش حاجة. وبتقول ايه؟ لا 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 لا، عيب. لا فيه تدليس ولا ترقيص ولا تدبيس ولا حاجة. سمع معهود، انا حاسة ان فيه حاجة. دقيقة سكات لا تبقى احداث، انا حاسة ان فيه حاجة. زمانكو يا خلق فيه حاجة، ولازمه كام وميت حاجة. ده لو يعني ده كان فيه حاجة، انا عن نفسي مش حاسة ولا بحاجة ولا متضايقة ولا حاجة. سعادتك برضو مش زيي مفيش حاجة؟ اهو بيقول مفيش حاجة. جنابك برضو مش زيه وعشان زيي مفيش حاجة؟ اهو بيضحك بيقول مفيش حاجة. ما انا قلتلكم الاول مفيش حاجة. علي النعمة يا اخوانا مفيش حاجة، ورحمة ابويا ويا ابوك على اللي جابوك مفيش حاجة. وعهد الله وعهد الله وعهد الله مخلونا ولا حاجة. وبقولك ايه؟ خلاص خلص وسيركش يلا يا اخوانا مفيش